السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا بيكم يا حبايبي وفيديو جديد على قناتي. النهارده بقى وصفة جديدة من وصفاتي ان شاء الله تعجبكم وتنال رضاكم. هنعمل ايه مع بعض؟ هنعمل فطيرة حلوة جدا جدا من غير لحوم ومن غير اجبان، اقتصادية جدا وسهلة جدا للفطور او للعشاء، هتعجبكم جدا ان شاء الله. عايزة اقول لكم عجينة هشة جدا جدا وطرية، وكمان المكونات كلها مغذية. بس قبل ما نبتدي في الفيديو بتاعنا، يا ريت بقى لو عجبك الفيديو اعملي لايك للفيديو واشتركي في القناة لو مش مشتركة، وفعلي الجرس للكل علشان يوصلك اشعار بالوصفات الجديدة. ونسمي الله ونصلي على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد. اول حاجة انا عندي هنا 3 كوبايات من الدقيق. الكوباية اللي انا مستخدماها دي، المج ده موجود في كل عند اي حد، بتقدري تستخدميه زيه او تقدري تستخدميه اي كوبايه انت بتحتاجيها. المهم تعايري كل المقادير بكوبايه واحده. وبعد كده اضيف معلقه صغيره من الملح، ومعلقه صغيره من السكر البودر علشان يدوب معانا بسرعه، وباكت من الخميره الفوريه يعني بمعدل معلقه كبيره. وعندي كمان ربع كوبايه من الزيت، وهضيف كمان بياض بيضه، وهاخد الصفار وهركنه على جنب علشان هندهن بيه وش الفطيره بتاعتنا. تمام. عندي بقى برضو كده المج اللي انا استخدمته في الدقيق، هاخد منه كوبايه من الميه دافيه زي ما انتوا عايزين يعني، بس هو الجو حار دلوقتي يفضل ان احنا نعملها يعني دافيه حاجه بسيطه علشان تخلي الخميره بتاعتنا تنشط بسرعه وتخمر بسرعه العجينه بتاعتنا. بعد ما العجينه لمت معايا كده ما شاء الله، خدتها على الرخامه وابتديت ان انا اعجنها كويس جدا جدا لحد ما نعمت وبقت جميله جدا زي ما انتوا شايفين. العجينه بتبقى ناعمه خالص زي عجينه الفطير، وكمان بتبقى ما بتلزقش خالص زي ما انتوا شايفين كده. عجنتها لمده 10 دقائق لحد ما بقت تمام. لو احتاجت معاكم معلقتين ميه كمان زياده مفيش مشكله، على حسب نوع الدقيق اللي انتوا بتعملوه. حطيتها بقى في البوله، وبعد كده دهنت ايدي كده دهنه بسيطه من الزيت علشان وشها ما ينشفش زي ما احنا متعودين مع بعض. دهنت وشها كده بايدي وملست عليها، وبعد كده غطيتها بكيس تلاجة او استرتش راب زي ما انتوا شايفين. هركنها على جنب بقى تخمر زي ما انتوا شايفين كده. وبعد كده هجيب 3 حبات من البطاطس يكونوا يعني متوسطين كده، اي كميه انتوا عايزينها، وهبتدي ان انا هقشرهم كويس، وبعد كده اقطعهم مكعبات صغيره زي ما انتوا شايفين كده. هقطعهم كلهم ال3 حبات من البطاطس، وبعد كده الحجم ده احطهم في حله على النار، واحط معاهم كوبايه من الميه لحد ما يبتدوا ان هم يغلوا، وكمان يستووا معايا كويس. على ما يستووا بقى البطاطس بتاعتي، هبتدي اجيب كده حبات يعني حبتين من الفلفل الرومي او الالوان زي ما متوفر عندكم، مفيش اي مشكله خالص. وابتدي ان انا اقطعهم برده مكعبات صغيره زي ما انتوا عايزين تضيفوا اي خضار في الوصفه دي مفيش اي مشكله خالص، بس انا فضلت ان انا اضيف فلفل وبصل والحاجات اللي هقول لكم عليها دي. ولو عايزين تجودوا فيها او تضيفوا اي حاجه، جبنه موتزاريلا او علبه تونه او اي حاجه مفيش مشكله. انا عاملاها اقتصاديه وسهله جدا للفطار والعشاء، واي حد يقدر يعملها، والحاجات كلها موجوده عندنا في البيت. قطعت الفلفل الرومي كده زي ما انتوا شايفين مكعبات صغيره، وبعد كده هركنه على جنب. وبعد كده هروح جايبه معايا بصلايه متوسطه، اي نوع بصل تستخدموه، البصلايه تكون متوسطه، وابتدي ان انا هقطعها صغير جدا زي ما انتوا شايفين كده. عايزين تبشروها مفيش مشكله، بس انا بيبقى طعمها حلو جدا ومسكره، ومخليه الفطاير بتاعتي مسكره لما بتبقى مكعبات. فلو انتوا عايزين تبشروها مفيش اي مشكله. تمام. نروح بقى على النار، وعندي طاسه على النار هبتدي ان انا اسخنها كويس جدا، وبعد كده هضيف عليها معلقتين كبار من الزيت زي ما انتوا شايفين كده. وبعد كده هنزل بالبصله بتاعتي اللي انا قطعتها صغير، وهخليها لحد ما تبتدي ان هي تدبل معايا وتتشوح كويس جدا اهو زي ما انتوا شايفين اهو. وبعد ما تبتدي ان هي تغلي كده شويه، او مش تغلي بقى تتشوح يعني كده شويه، هبتدي ان انا هنزل بالفلفل الالوان بتاعي او الفلفل الرومي، اي حاجه متوفره عندك مفيش مشكله. كل ما تزودي الخضار كل ما تبقى طعمها احلى، وكمان بتبقى مسكره جدا وطعمها لذيذ جدا لو استخدمتي فلفل فيها. هبتدي بقى اضيف دلوقتي فص ثوم واحد، ومعلقه واحده صغيره من الكمون والفلفل الاسمر والكزبره الناشفه، ومعلقه برده صغيره من الملح. ولو عندك 7 بهارات مفيش مشكله، التوابل اللي موجوده عندك حطيها، التوابل اختياري، وانا هكتب لك كل المقادير في صندوق الوصف. بعد ما تشوحوا مع بعض كده شويه، جبت بقى البطاطس اللي انا كنت سلقاها مكعبات، وابتديت ان انا صفيتها كويس جدا وبردتها. وبعد كده ابتديت ان انا حطيتها على الفلفل والالوان والبصل بتاعي والثوم والتوابل. وبعد كده رحت مشوحاهم مع بعض كويس جدا كده لحد ما اختلطوا مع بعض كويس بالتوابل. لو عايزه ان انت تهرسيها مفيش مشكله، عايزه تخليها كده تبقى مكعبات مفيش مشكله، انا فضلت ان هي تبقى مكعبات.
نركنها بقى تبرد على جنب، وبعد كده نروح للدقيق بتاعي للعجينه بتاعتي. نفرش كده رشه صغيره من الدقيق على الرخامه، ونقسم العجينه نصين قد بعض كده بالظبط، وناخد واحده ونفردها على الرخامه بسمك ايه يعني نص سنتي كده. على فكره انا عملت الصينيه دي مقاس 30، والعجينه دي تكفي صينيه كمان لحد 32 او 34، فانتوا براحتكم خالص. لا اما عايزين تعملوها زي ما انا هعملها كده، هي كانت حلوه جدا، ويعني عايزه اقول لكم قطنيه جدا جدا، زي كانك مثلا ايه بتاكلي باتيه، كرواسون، اي حاجه من الحاجات اللي بتبقى سمكها تخين دي، وهشه جدا جدا وطريه وجميله. فردتها بالمنظر ده. بصوا فردتها على قد الصينيه بتاعتي، زي ما قلت لكم الصينيه دي مقاس 30. وبعد كده جبت كده معلقه زيت في الصينيه، ومسحت بقى الصينيه كويس جدا. صينيه الومنيوم عادي مفيش مشكله، مش لازم صينيه تيفال او اي حاجه، اي حاجه استخدموها. وبعد كده خدت العجينه بتاعتي وابتديت ان انا اعمل لها حروف كده على الصينيه. مفيش مشكله لو العجينه اتفردت بس على قد الصينيه، وما تعملوش حروف برضو عادي جدا. والمهم بقى جبت بقى الخلطه بتاعتي او الحشوه بتاعتي اللي احنا عملناها مع بعض، وهبتدي ان انا احط عليها 3 حبات مسلوقين من البيض. الخطوه دي برضو اختياري، لو مش عايزه تضيفي بيض او حد عندك في عنده حساسيه او اي حاجه من البيض مفيش مشكله، بس انا عايزه برضو اخليها مغذيه اكتر، ضفت فيها البيض. ودي طريقه جديده للفطاير. لو عايزه تعملي البيض مسلوق او مقلي مفيش مشكله خالص، تقدري تعمليه مقلي برضو وتحطيه في الوصفه مفيش مشكله. حطيت بقى الحشوه بتاعتي كلها في الصينيه زي ما انتم شايفين كده، وابتديت ان انا اضغط عليها ووزعتها كويس جدا في الصينيه زي ما انتم شايفين. بعد ما وزعتها جبت بقى الجزء الباقي من العجينه او النص التاني من العجينه، وابتديت ان انا افرده برضو نفس الطريقه زي التاني، بس هخليه يعني ايه حجمه اقل شويه، لان التاني كان زياده عن الصينيه. ابتديت ان انا بصوا العجينه بتتفرد بايدي، حتى مش محتاجه نشابه يا جماعه، بجد العجينه هشه جدا جدا. خدتها على ايدي اهو بمنتهى السهوله، وبعد كده رحت حطاها على الحشوه التانية او على الجزء التاني يعني من الصينيه. وابتديت بقى الخطوه المهمه ان احنا نصلح او نخلي شكل الصينيه يبقى حلو جدا، بان احنا ناخد الطرف اللي هو من فوق ده وننزله لتحت، ونبتدي ان احنا نضغط عليه كده ضغطه خفيفه لحد ما يتساوى معانا شكل الصينيه، ويبقى شكلها بالمنظر ده. عايزه اقول لكم هايله، والعجينه هشه جدا جدا. هنعمل ايه بقى بعد كده؟ هنبتدي ان احنا نغطيها بكيس بلاستيك، وبعد كده نخليها لحد ما تخمر كمان شويه معانا، لان احنا ايه لازم يدخلها هواء علشان تبقى هشه معانا جدا وطريه جدا جدا ومفرغه من جوه. ابتديت ان انا حطيت عليها كيس تلاجة كده وسبتها لحد ما تخمر شويه، حوالي كده يعني ايه اقل من 10 دقايق كمان. وبعد كده رحت شايله الكيس بتاعي، وفي الوقت ده هروح اول ما حطيتها تخمر شغلت الفرن بتاعي على درجه حراره 180. لازم يبقى سخن جدا قبل ما ندخل الفطيره بتاعتنا. الخطوه دي اختياري برضو. جبت كده ايديا او صوابع ايديا، رحت حط لها كده مسحه من الزيت علشان ما تلزقش في العجينه، وابتديت ان انا اقسم العجينه بتاعتي كده زي شرايح البيتزا. عايزين تعملوها كده مفيش مشكله، عايزين تقطعوها باي تقطيع مفيش مشكله، هي بس للشكل وللديكوريشن. وبعد كده جبت البيضه بتاعتي اللي انا كنت شايلاها من العجينه، وحطيت عليها معلقه صغيره كده من الخل، وبالفرشه كده تقليبه سريعه سريعه سريعه، ورحت حطاها دهنه بيها وش الفطيره بتاعتي كده علشان يطلع معانا شكلها تحفه جدا زي ما شفتوها في اول الفيديو. ايه رايكم بقى في الفطيره بتاعتنا؟ سهله جدا وسريعه ومش مكلفه خالص خالص. ندخلها بقى الفرن على درجه حراره 180 في الرف الوسطاني لمده 10 دقائق، وبعد كده بننزلها على الصينيه على صاج الفرن، وبنولع الشوايه من فوق وهي على صاج الفرن برضو متولع علشان تاخد وش حلو جدا من تحت، وفي نفس الوقت تتحمر من فوق. وبعد كده نطلعها بقى من الفرن ما شاء الله زي ما خدت اللون زي ما انتم شايفينه. نغطيها بكيس بلاستيك وعليه طبق كده، ونخليها شويه كده برضو 5 دقايق علشان تبقى طريه جميله بالشكل ده، لان اي مخبوزات بتبقى طالعه من الفرن شويه بتبقى لسه ناشفه، يا اما بقى نغطيها يا اما ببخاخه كده ونبخ عليها شويه من الميه. وده كان الفيديو بتاعنا. ادي الفطاير بتاعتنا تحفه جدا، يعني مش عايزه اقول لكم طعمها هايل جدا. بتمنى ان شاء الله تجربوها وتعجبكم، لان هي سهله جدا، وبصراحه وجبه جميله جدا للعشاء او للفطار، ومغذيه جدا جدا للولاد. اتمنى ان شاء الله تجربوها وتقولوا رايكم في الكومنتات. ما تنسوش بقى لو اول مره تتفرجوا على قناتي، ولو عجبكم الفيديو يا ريت بقى اللايك بيشجعني وبيخليني استمر ان انا اقدم مزيد من الوصفات. ولو نفسكم في اي وصفه جديده قولوا لي في الكومنتات، هوفرها لكم في اقرب وقت ممكن. اشوفكم ان شاء الله على خير، والسلام عليكم ورحمه الله.